بعمامته السوداء يطل على مناصريه ليوجههم إلى المنطقة الخضراء. يزور إيران ثم يقول أنه ضدها. طالب الأسد بالتنحي ورفض الدخول بالمعترك السياسي، ومع هذا فهو الرقم الصعب في المعادلة السياسية. مقتدى الصدر رجل الدين الشيعي والرجل الذي تحول للند لإيران. من أين بدأت حكايته؟ وهل يقف بوجه طهران فعلا؟ في أكتوبر من العام 2021 نجح التيار الصدري بالفوز بأكبر كتلة نيابية في الانتخابات البرلمانية بالعراق، وذلك بعدما شكل مقتدى الصدر تحالفا وصف بالمثير للجدل، حيث ضم ائتلافا سنيا ومعه الحزب الديمقراطي الكردستاني، لكنه في النهاية لم يتمكن من تشكيل حكومة جديدة. وفي يونيو قرر نواب الكتلة الصدرية الاستقالة من مجلس النواب، وذلك بشكل جماعي بناء على دعوة من مقتدى الصدر. مرت الأيام سريعا لتطرح قوى سياسية شيعية أخرى السياسي محمد السوداني لمنصب رئاسة الوزراء، الترشيح الذي لم يعجب الصدر الذي دفع بأنصاره ليقتحموا المنطقة الخضراء والبرلمان العراقي، وتبدأ البلاد في مفترق طرق قد تودي في النهاية لحرب أهلية. موقف الصدر الذي هز العراق لم يكن الأول، فلطالما اعتبر مقتدى الصدر الرقم الصعب في المعادلة، وذلك بسبب الشعبية الكبيرة التي يحظى بها في الشارع العراقي. السر وراء تلك الشعبية يأتي من سنوات طويلة وحتى جذور عائلية. ينحدر الصدر من أسرة دينية تتمتع بنفوذ كبير في العراق، وهو ما ظهر بشكل واضح بعد الغزو الأمريكي للبلاد، حيث عارض الوجود العسكري الأمريكي في العراق، ودعا حينها لثورة وطنية ضد التواجد الأجنبي. كما أسس ميليشيا مسلحة أطلق عليها اسم جيش المهدي، والتي انطلقت سريعا لتضرب الجيش الأمريكي في البلاد، مدعوما بآلاف المؤيدين له الذين لم يترددوا في القتال معه. مقتدى هو الابن الأصغر لآية الله محمد صادق الصدر، وهو مرجع شيعي ومؤسس حزب الدعوة، وواحد من المعارضين لنظام صدام حسين سابقا، الذي قتله في النهاية وشتت حزبه. مع سقوط نظام صدام عام 2003 ظهرت قوة التيار الصدري من خلال المؤسسات الخيرية التي أسسها والد مقتدى الصدر من قبل. ففي الأسابيع الأولى من الغزو انتشر أنصاره في الشوارع الشيعية ببغداد، وقاموا بتوزيع الأغذية والمساعدات على الفقراء، ومن ثم تم تغيير اسم أكبر حي شيعي بعاصمة العراق من مدينة صدام إلى مدينة الصدر. حاول الصدر منذ سقوط نظام صدام السيطرة على الشارع الشيعي بأي ثمن، ومنذ اليوم الأول اتهمه معارضوه بمحاولة السيطرة على المؤسسة الدينية الشيعية في البلاد. كما طالب بعكس كل الزعماء الشيعة المعتدلين أن يكون للزعماء دور في تشكيل الحياة السياسية، لكنه ومع جيشه دخل في مواجهات دامية مع بقية المكونات الشيعية، حيث اشتبك أنصاره في البداية مع أنصار آية الله السيستاني، واتهم هو وجماعته بقتل عبد المجيد الخوئي، وهو الزعيم الشيعي الذي تعاون مع الحكومتين الأمريكية والبريطانية من المنفى. توالت بعد ذلك الاتهامات لجيش المهدي، ليصدر في العام 2006 مذكرة اعتقال ضد مقتدى الصدر أجبرته على السفر إلى إيران والتواري عن الأنظار، وذلك بعدما ارتبط مع طهران بعلاقات قوية منذ بداية الغزو. وفي أغسطس من العام 2008 أعلن حل جيش المهدي وعاد للعراق لينفذ صلحا مع رئيس الوزراء آنذاك نوري المالكي، نجح من خلاله بالدخول لحكومة المالكي، ورغم ذلك عاد وانقلب عليه. ففي العام 2013 خرجت مظاهرات غربي العراق ضد حكومة المالكي ليدعو الصدر أنصاره حينها للمشاركة فيها ما دامت سلمية.
الصدر الذي أقام ودرس في إيران لعدة سنوات وتردد عليها بكثرة ما بين عامي 2007 و2011 ربطته بها علاقة غير واضحة تماما، حيث يصفه البعض بأنه القائد الشيعي الذي أبقى مسافة بينه وبين إيران، إذ انتقدها في عدة أوقات لتدخلها المباشر في العراق وسوريا. كما زار المملكة العربية السعودية عام 2017 والتي تعتبرها إيران من أعدائها، ودعا رئيس النظام السوري بشار الأسد لاتخاذ ما وصفه بالقرار البطولي، وذلك بالتنحي عن السلطة لتجنيب سوريا المزيد من الدماء. في عام 2018 ظهر الصدر جالسا إلى جانب المرشد الأعلى الإيراني آية الله علي خامنئي، وبجانبه قائد فيلق القدس في الحرس الثوري قاسم سليماني، الأمر الذي أثار جدلا كبيرا في الشارع العراقي. مع ذلك يرى مؤلف السيرة الذاتية لمقتدى الصدر باتريك كوكبورن أن شخصية الصدر لم تحمل أي تناقض، حيث اتبع هو ووالده نهجا ثابتا نوعا ما، معتبرين أنفسهم قادة دينيين شعبويين مع دخولهم في السياسة العراقية المعقدة، ما يعني أنه لا يوجد عدو دائم أو صديق دائم لهم، وهو ما يقوم به الصدر في الكثير من الأوقات. صحيفة فورين بوليسي الأمريكية ترى اليوم بالصدر خميني العراق الجديد، فعلى الرغم من الدعاية التي يصدرها بالوقوف أمام إيران، لكنها تراه يجتمع معها في الكثير من التفاصيل، منها العداء للإمبريالية وإسرائيل، إلا أنه طور من الخلطة من خلال تعديل إيديولوجيته عبر الزمن ليتطور معها خطابه السياسي والشعبي. ومن جانب أعمق ترى فورين بوليسي أن الصدر يقف في مواجهة إيران خطابيا فقط، لأن ذلك بوضوح أكثر يتوافق مع المزاج الشعبي في العراق، لكنه يدرك أن إيران لا تزال طرفا خارجيا قويا وفعالا بالداخل العراقي، ويمكنها ضرب نفوذه من خلال ميليشياتها، لذلك يحافظ دائما على علاقة غير متوترة معها. تقول فورين بوليسي في نهاية تقريرها أن الصدر ليس معاديا لإيران، بل كل ما يريده أن يكون الشخصية الأساسية التي تتعامل معها إيران وغيرها في العراق، ليكون الشخصية الأبرز والأكثر تحكما في الدولة، وفي ذات الوقت قادرا على منع نفوذ إيران وغيرها. منذ العام 2003 نجح الصدر بما يمكن أن نسميه لعبة الشارع، حيث أنصت للشارع العراقي بقوة، ومن ثم بدأ بتأجيج الشارع ضد ما يريده هو تحديدا، ليبقى خلال كل تلك السنوات السابقة وحتى اليوم الرقم الصعب في المعادلة السياسية العراقية، والرجل الشيعي القادر على تغيير التوازنات السياسية بخطاب أمام الجمهور. لكن اليوم يضع الصدر نفسه على مفترق طرق، فإما الفوز وهزيمة الجميع، وإما النهاية أو رصاصة من كاتم صوت أو قناصة.